إعفاء لاعبي الهلال نو الأخضر يغادر اليوم إلى لندن حسب صحيفة النادي. أستاذ عبد العزيز، أبدأ بك من هنا. الهلال يطالب بتفريغ لاعبيه قبل مشاركته الآسيوية التي ستكون في دور الأربعة من دوري أبطال آسيا. المنتخب سيشارك في معسكر ل8 أيام، اليوم سيكون التجمع. مطالبة الهلال بتفريغ لاعبيه وهو الذي سيعود حسب أنظمة الفيفا، هو سيعود قبل مباراة نجران في الدوري ب3 أيام وقبل مباراة الآسيوية ب6 أيام. كيف ترى المطالبة الهلالية والرفض الذي أتى من المنتخب؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا مطالبة الهلال طبيعية طبعا لكونه يمثل الوطن، وهو لا يمثل نفسه فقط ولكن يمثل جميع الأندية، يمثل الاتحاد السعودي لكرة القدم، يمثل جميع الأندية في هذا المحفل المهم الذي يسعى له نادي الهلال العودة مجددا للبطولات. طبعا الهلال عندما طلب، لا أعتقد أن طلب الهلال يعني غريب، بل هو يعني طلب مبني على حوادث سابقة، على قرارات سابقة من الاتحاد السعودي. نعم، هو يعني النظام مع الاتحاد السعودي ويتبع الأنظمة والقوانين، لكن هذه القوانين والأنظمة عند الاتحاد السعودي مطاطة، عندما تتعلق بنادي يرفض وعندما تتعلق بنادي آخر لا يرفض. وهنا الإشكالية يعني أغضبت الهلاليين. يعني رأينا في فترة سابقة، يعني في مواسم سابقة، فرغوا لاعبين، أجلت مباريات، يعني هي للأندية اللي شاركت آسيويا سواء الأهلي أو الاتحاد أو النصر أو الشباب، زين فرغوا لاعبينهم ومنعوا من مشاركة المنتخب حتى في في بطولات يعني خاضوها في غرب آسيا في قطر، وكذلك في يعني بطولات ومناسبات مهمة. وكذلك أجلت مباريات، قدمت مباريات، عرضت جداول على رؤساء الأندية قبل البطولة. كل هذه هي ما أغضبت الهلال. النظام لا يزعل منه، تطبيق النظام لا يزعل منه، المشكلة في تباين تطبيق هذه الأنظمة. بس التباين كان في الاتحاد المنتخب، أما أنت تحاسب الاتحاد في تاريخ الاتحاد السعودي، هذا اتحاد منتخب من سنتين. شوف، هو تغير الأشخاص لا تغير السياسة، الأنظمة واحدة سواء في الاتحاد السابق. طبعا الهلال عانى حتى من الاتحاد اللي كان يرأس الأمير نواف بن فيصل، ونذكر المنتخب أولا، ونذكر التهديد بالاستقالة، وكل هذه الأشياء تتم مع نادي الهلال لكن ما تتم مع غيره. ومع هذا الاتحاد السعودي عندما يرفض، لا نقول انه مخطئ، لكن هو لا بد ان يتعامل مع المصلحه العامه. المصلحه ماذا تقتضي؟ هل هذه البطوله او هل هذه المشاركه المنتخب في يوم الفيفا وفي مباراه وديه، هل هي تعتبر يعني مشاركه مهمه؟ هو تجمع يوم فيفا يلعب، بامكانك ان تاخذ لاعبين اخرين وتعفي لاعبين حتى يشاركوا. يعني لو يعني ننظرها بالمنطقيه، نشوف ان الاتحاد الكره الاماراتي والاتحاد السعودي كرة القدم السعودي اتفق ضد الهلال. أنا أقول اتفق ضد الهلال. الإماراتي نعم، الإماراتي فرغ لاعبينه العين وأجل مباراتين في بعد مباراة الاتحاد مباشرة. الهلال خطابات وترجي وتمني، مع أني يعني أنا أعتقد أن الهلال المفروض أنه يعني تصحيح فقط، اللاعبون العين الإماراتي البارح انضموا للمنتخب الإماراتي. لا، كان يعني بعد ما انضموا الا بعد تقريبا 5 أيام. بعد مباراة يعني هذه قد يكون يعني اعطوهم ممكن مهله بعدها. نعم، يعني لكن البارح انضموا. انا قصدي انهم يعني ارتاحوا لمده 5 أيام 6 أيام ثم التحقوهم. الهلال لعب البارح بيمشي اليوم. القضيه ليست قضيه الرفض، يعني الاتحاد السعودي مع الحق ما اغضب الهلاليين، ما تغضب. حتى في بيان نادي الهلال يشير انكم فرغتوا الانديه، وذكر بعض الانديه نطالب بالسواسيه. ثانيا، احنا مصلحة كرة السعودية، الهلال لا يمثل نفسه، يمثل الأندية السعودية، يمثل الكرة السعودية. هل الأهم مباراة ودية مشاركة المنتخب بعد 3 شهور في بطولة الخليج، أم بطولة خليجية يفتخر بها جميع الأندية السعودية مثل ما حقق الاتحاد، حققها النصر، وشارك في أندية العالم؟ من حق الأندية السعودية أن تتواصل أندية، هذا إنجاز الكرة السعودية ليس إنجاز لأي نادي. طبعا أنا أذكر يعني شيء يذكر أن الهلاليين كان يفترض عليهم أن لا يؤملوا. التاريخ علمنا أو علم الهلاليين أن المواقف هذه ضدهم، ولذلك الهلال يعني إن شاء الله سيكون قد الحدث، ويعني سيسعد الجماهير السعودية إن شاء الله وليلة خاصة بهذه البطولة. الأستاذ عوض رجاء من جدة أنتقل إليك في نفس القضية. هل مطالبة الهلال بتفريغ لاعبيه من المعسكر المنتخب الذي
يذهب اليوم أو سيذهب لاعبوه اليوم إلى لندن. هل هي مطالبة منطقية وفي الصالح حتى فنيا لصالح الهلال، أم أن مشاركة اللاعبين حتى مع المنتخب في خلال بدل من 10 أيام توقف تكون أفضل؟ أنا اسمح لي ممكن أجزء الموضوع عدة أجزاء. الجزء الأول، أنا أخشى أنه نادي الهلال يشغل اللاعبين ويشغل الجهاز الفني بعملية ذهاب اللاعبين مع المنتخب، إيش معنى الأندية الأخرى، إيش معنى، مع أنه أنا لي تعليق واضح أنه أول، وليس تبرير أو هجوم على الهلال، لا والله بالعكس، ولكن الآن البطولة صار فيها الجزء اللي هو مهم، دور ربع النهائي ودور نصف النهائي على مستوى غرب القارة وشرق القارة. صحيح. يعني هذا مريح للهلال انه بيلعب امام العين. تعرف المسافة من دبي الى الرياض زي المسافة من الرياض الى جدة، فهذا بيساعد. الشيء الاول اللي ذكرت لك هو انه انا ابعد لعيبة الهلال عن هذا الموضوع. ثاني شيء موضوع انه نصف النهائي امام فريق العين المسافة قريبة. صحيح. ثالث شيء، من 1 إلى 9 سبتمبر الاتحاد السعودي معاه حق، هذه من أيام الفيفا، وأضاف الفيفا لها يوم لمنتخبات أفريقيا. فالفكرة وما فيها، بالإضافة إلى أنه الأجندة هذه موجودة على مستوى الاتحاد الآسيوي وعلى مستوى الاتحاد الدولي موجودة، والاتحاد السعودي يعرفها والهلال نفسه يعرفها. صحيح. إذا كان في متابعين لأجندة الفيفا وأجندة الاتحاد السعودي. أنا مع الأخ عبد العزيز صح، ولكن إحنا لا ننزل لمستوى تفكير بعض الزملاء بصراحة إنه هذا النادي والهلال مهاجم، وهذا بالعكس النادي مميز ونادي متمكن، وبالعكس العين أنا بكل أمانة على مستوى الجماهير وعلى مستوى الإمكانيات الهلال أفضل. فأنا أتمنى إنه يكون في اتفاق ولو يعني معقول، ولكن على مستوى النظام مع الاتحاد السعودي. صحيح، نظام. وانا في وجهة نظري ممكن انا مخطئ، انه لعيبة الهلال الافضل انهم يشاركوا مباراة استراليا، الافضل لهم، لانه انت بتجلس هنا بتبحث عن مباراة ودية. يمكن ما صح ولا لا؟ لانه في فترة ممكن اكثر من اسبوعين. صحيح. انتقل الاستاذ عبد العزيز العمر هنا في الرياض. استاذ عبد العزيز، الهلال سيعود، او لاعبي الهلال الاربعه هم الاربعه اللي سيشاركون، وهم عناصر اساسيه في الهلال. 6 مو 6؟ الاربعه الاساسيه اللي ستلعب حتى مع منتخب الدور. هم بعد العوده الى الرياض سيلعبون سيلعبون مباراه نجران. بعد المباراه ب3 أيام ستكون مباراه العين. دخول اللاعبين في خضم مشاركات حقيقيه، منافسات في ارض الملعب، يعني ألا ترى أنه كما تحدث الأستاذ عوض في قضية أفضل اللاعبين من الراحة من الجلوس مثلا في النادي والبحث عن مباراة ودية قد لا تكون؟ شوف، الهلال يعني لاعب الهلال مع المنتخب سيذهب يعني إلى لندن. صحيح. يعني لحظة رحلة الطيران، مهما كانت رحلة طيارة وحتى لو كانت طيارة خاصة، مهما كان السفر متعب ومرهق. السفر قطعة من العذاب معروفة. صحيح. ثم سيعود، ثم سيغادر إلى نجران، ثم سيعود يلعب مع العين، ثم بيلعب مع كاس ولي العهد. ويعني حتى يعني مباراة العين في مباراتين غير مباراة العين، يعني في إرهاق، في كثرة تنقلات السفر. طبعا أنا أعتقد أن الهلال يعني ينبغي الحين يسكر الموضوع، لا يطالب لا بتأجيل ولا بتقديم، لأنه لن يكون تقديم وتأجيل، لأن لجنة المسابقات ترفض أي تقديم وتأجيل مهما كان. طبعا لا نقيس عليها العام نقل مباراة النصر، لأن مباراة النصر لا ناقة ولا جمل في لجنة مسابقات فيها. ولكن أعتقد وأنا أظن أن الهلال من الإرهاق، شفنا البارح يعني تأثير الإرهاق على لاعبي الهلال بعد ما لعبوا مع السد ولعب مع الأهلي، وكان واضح الإرهاق عليهم. طبعا الإرهاق بيجيهم حتى بعد ما يجون من المنتخب، سفر ومباراة ثم عودة ثم ذهاب إلى نجران ثم عودة ثم إلى العين مو بسهل ترى فريق. بس ما ترى أنه هذا النسق الطبيعي، منافسات هي 3-4 أيام يكون فيها سفر، يكون فيها نقل، وهذه بداية موسم يعني. صحيح، بس لكن ما دام الاتحاد السعودي عنده الاستطاعة وعنده القدرة وعنده من صلاحياته أنه يعني يوجه الهلال ويخاطبهم وش اللي يريحك وش مصلحتك فيه، لأن لاعبين الهلال ومدرب الهلال هم اللي أعرف مصلحتهم، المفروض أنهم يشاورونهم ويأخذون منهم، خاصة أن لو كانت مباراة هذه رسمية ولا استعداد لبطولة رسمية قريبة، صح لا يفرغ أي لاعب حتى لو غابوا عن بطولة آسيا، وسبق صارت يعني. لكن مباراة يعني ليست ذات أهمية، مباراة ودية وعندنا أهم، علشان كذا احنا نقيس وش الأهم،
وانا اعتقد ان عوض يشاطر في هذا. وش الاهم؟ مشاركه الهلال في دور الاربعه بطوله اسيويه معترف فيها وتؤدي الى بطوله، ام الاهم مباراه مع المنتخب، مباراه وديه وفيها سفر، خاصه أن يعني انا ما ادري ليش في لندن، ليش ما كانت هنا؟ ليش ما كانت في دولة قريبة، خاصة عندنا بطولة خليج هنا؟ ليش ما صارت هنا؟ ليش السفر وارهاق اللاعبين؟ وهذا لا ينطبق على لاعبين الهلال فقط، ترى اللاعبين الأندية الأخرى، ترى يعني أنا أعتقد أنها حتى مرهقة للأندية الثانية. بس لا زالت لندن أقرب من استراليا، يعني تلعب مع استراليا في لندن أفضل من تلعب مع استراليا في سيدني. لكن ممكن مثلاً. أستقطب يا أخي نادي منتخب ألعب معه في بلدي أفضل لي، أو في دولة خليجية. صحيح. أما يعني أن أذهب لأرهق اللاعبين كلهم، ترى حتى اللاعبين الآخرين من أندية أخرى يعانون. ولو أنا متأكد لو تسأل جميع الأندية وجميع اللاعبين ما يفضلون انهم يذهبون للسفر هذه 3 أيام 4 أيام ثم بعد 8 أيام. ولكن بس قبل الانتقال سيد عوض، هو شأن دولي موجود في كل الدول، موجود في كل، يطلعون من أوروبا إلى أفريقيا على أساس يلعبون مباراة ودية. صحيح. يعني النظر لهذا الموضوع أنه يعني إحنا عادة النقاد يطالبون بشكل مستمر بأن يكون الجماهير، بيكون اللاعبين يحتكون في مباريات دولية، يشاركون في أيام الفيفا، وعندما لا يشاركون تكون مشكلة أيضا. لا أنا ما ضد هذه، أنا بالعكس أنا معها، بالعكس أنا مع المنتخب يلعب مباريات ويخوض مباريات، لازم يعود منتخبنا وضعه الطبيعي. لكن المشكلة في فراغ الهلال، قضية لاعبي الهلال 4 لا أعتقد. الأستاذ عوض رجعنا عنده مداخلة في ذات الموضوع، تفضل أستاذ عوض. طبعا أنا بس بعلق على موضوع لندن. هو غالبية المنتخب الأسترالي بيلعبوا في الدوري الإنجليزي والكثير منهم في الدوريات الأوروبية، فهذا أقرب لهم. وبعدين هذه المباراة متفق عليها عادة، يعني زي ما قلت لك أنا موجودة أجندة الفيفا اللي بيدخل على موقع الفيفا موجودة ل 2018. فهذه المباراة متفق عليها ممكن من 6 شهور من 7 شهور. أنا بلا فخر كتبت من 4 سنين أو 5 سنين، وجيت في التلفزيون السعودي في المحطة اللي أنتم فيها الآن، وتكلمت على أنه لابد إحنا نبرمج أنديتنا ومنتخب بلادنا على أجندة الفيفا وعلى أجندة الاتحاد السعودي عشان نقدر نتعامل بطريقة احترافية. يعني أنت حتشوف من 1 إلى 9 سبتمبر حتشوف مباريات كثيرة للمنتخبات، ولابد نعرف يا أخي عبد العزيز أنه في صراع بين الأندية وبين الفيفا. الفيفا بيحافظ على المنتخبات العالمية لأنه هي المنتخبات اللي بتيجي في النهاية بتلعب في كأس العالم عنده، والأندية بتحافظ على سمعتها وعلى مشاركاتها. ولكن الفيفا يفرض على هذه الأندية إنها لابد تفرغ اللعيبة في الفترة هذه. أنا في وجهة نظري إنه ممكن نادي الهلال يتفق مع نادي نجران، والاتحاد السعودي أنا ما أعتقد يعترض إنهم يأجلوا مباراة نجران، وبالتالي الهلال يستفيد والمنتخب يستفيد. فالعملية واضحة. ولكن إحنا قلت لك يا عبد العزيز بداية الحلقة إحنا عندنا مشكلة بصراحة زي الأب وأبنائه. إيش معنى اشتريت له أخوي سيارة لكزس وأنا ما اشتريت لي سيارة كذا؟ وهذا اللي حاصل. يعني أنا من بداية موضوع الهلال والناس بتقول لا الأهلي كذا، لا الهلال أخذ، لا النصر أخذ. لكن استدعوا بعيدا عن الجدال للأسف هو من البداية بعيدا بس عن الجدال انه من هو اكثر تظلما، وهي اعتدنا عليه السنوات الاخيره كثيرا امانه، وانت تؤيد مثل هذا الكلام. لكن مطالبه الهلاليين يعني واستشهد سيد عبد العزيز بكثير من القضايا التي حدثت سابقا، وكان الهدف منها ليس غلاب فريق سعودي على آخر، كان الهدف هدف وطني فقط، هدف من أجل المشاركة الوطنية في بطولة آسيوية، بطولة قارية. يعني ألا ترى أن الاتحاد السعودي يجب أن يدرس الموضوع من جديد؟ الآن هو قد تم، لكن حتى مستقبلا أن مشاركة مثل مشاركة الهلال هذه تستحق أنه يسمع للهلال، قد يؤيدوا على بعض الأمور وقد في النهاية يصلون إلى اتفاق معين. النظام واضح. أنا قلت لك النظام واضح. الفيفا طالبك أنك تفرغ لعبتك من 1 إلى 9 سبتمبر. للاتحاد المحلي له دور. نجران قلت لك إنه أنت كنادي الهلال له دور، كيف؟ بالعكس. ولكن أنا أتكلم بقول لك أنت حتى مباراتك مع العين في عدة أيام بينك وبينها آسيوية، ولكن مباراة نجران ممكن يتفق الهلال مع نادي نجران ويؤجل المباراة، والاتحاد السعودي ما أعتقد يعارض إذا اتفق الناديين سواء نجران والهلال. فالموضوع يعني احنا مكبرينه هو ما يستاهل هذا كله. جميل. من عبد العزيز تعليق اخير؟ لا صحيح، إن كان يعني انا اشوف ان اذا كان الاتحاد السعودي يعني وانا اشوف مو تاجيلها لكن نقل مباراتها للرياض على ان الدور الثاني يكون في نجران،
يعني ما حتى ما يعني، لأن هذا لو نقلناها للرياض بدون ما يكون الدور الثاني في نجران، هذا ظلم حتى الأندية الثانية. يعني الهلال حقه يلعب 15 مباراة والأندية الثانية تلعب أقل منه، ما يصلح. فأنا أقول لو الاتحاد السعودي نقل مباراة نجران للرياض كحل بديل يعني ما كان هناك مشكلة في ذهاب لاعبي الهلال. مفهومة. احنا أخذنا في موضوع إعفاء لاعبي الهلال والمطالبة بالإعفاء، أخذنا